السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله صباحكم مساكم بالخير، الله يحميكم يحمينا، يرزقكم ويوفقنا ويرزقكم يرزقنا قولوا آمين، ويبارك بأوقاتنا وأوقاتكم. هلا رجعنا لكم بدنا نساوي المعروك الشامي. هات نشوف شو بدكم شايفين. يلا حزروهم واحد وحدة، يلا نشوف. قولوا بسم الله وصلوا على النبي. بدنا 3 كاسات طحين. هلا معهم سوائل، حالكم سوائل: كاسة حليب، نص كاسة زيت، نص كاسة لبن، بدكم بياض بيضة، بدكم 4 معالق سكر كبيرة، بدكم 3/4 المعلقة الكبيرة خميرة، 3/4 المعلقة الكبيرة بيكنج باودر، بدكم نص معلقة محلب، نص معلقة صغيرة ملح، ومعلقة كبيرة خل. هلا بنخلط سوائل مع بعضها، بعدين بنحط لها السكر نخلطها مع بعض، بعدين بنخلط البيكنج باودر والخميرة والمحلب مع الطحين، نخلطهم مع السوائل لشي 3-4 دقائق، بعدين بنحط لهم الخل والملح، بنخلطها كمان شي 3-4 دقائق، بعدين بعد ما تصير العجينة اللزجة الطرية اللي بتعرفوها بنضخها بشوية زيت ونغطيها لحتى تختمر وترتفع وتصير ضعف حجمها. مثل ما شايفين نفشت. هلا بننزلها هون، بنقسمها ل6 غرفة. هي 1، هي 2، هي 3، هي 6. بنساوي أقراص، نحطه على ورق الفرن ونخليه يرتاح شي نص ساعة، بعدين ندهنه يا ببيض نحط عليه سمسم وسكر، يا أنا ساويت هلا برجيكم مزيج عوض البيض. هو عبارة عن 2 معلقة كبار حليب بودرة خلطته مع 3 معالق كبار مي ومعلقة كبيرة سكر ونص معلقة صغيرة قهوة سريعة، هي انستنت كافي. هي ندهنها على الوش، نحطه بالفرن اللي محمينه على 400 فرنهايت لشي 10 دقائق ربع ساعة لحتى يصير وشه غامق شوي، بعدين بنطلعه على الرف الفوقاني شي 2-3 حتى يصير يعني منيح وشه حلو، وبعدين بنطلعه من الفرن تخليه يبرد شوي قبل ما تاكلوا اصابعكم وراه وتدعوا لنا. ان شاء الله تجربوا بيتكم يعجبكم. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء، واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحلى معروك شامي أصلي.